طيب برضه محاضره بس كده يعملوا نفسهم المحاضره يا جماعه. هم في اوراق كده وراها عشان كله بيتضرب مع بعضيه. انت واقف يا استاذ حاجه لنا طيب والله جايه خايفه مدام شغاله لغايه دلوقتي. شغالين لحد والله ثلاثه. محاضره مصر شغاله. انا مستغرب على ده ايه يعني؟ مدرس محاضره لحد دلوقتي شغاله لحد الساعه 9. جاي يا جماعه انا معاك. دلوقتي مجموعه بلغ رئيس اللجنه. كل مع بعض. ايوه قال لك ايه؟ طب طبعا ده لو ما فيش واحد، ده لو ما فيش حد. هو بيقول لا، ما هو لا، رئيس القضاء ورئيس الانتخابات قال لغايه اخر واحد. انت دخلت بعد 7. دخلت بعد 7 والله. وانا كنت واقف والله دخلت وانا واقف. طب استنى، طب الحل ايه؟ طب استنى فهمني طيب. فهمنا الحل. لا انت افهمني بس، فهمني ايه نعمل ايه دلوقتي؟